Alors maintenant, en partie 4, on va parler des organites membranés. On a dit qu'il y en a 6 organites membranés. Qu'est-ce que ça veut dire organite membrane? Ça veut dire que cet organite, cette machine, cette usine, المصنع اللي جوه السلول, est entouré par une enveloppe أو une membrane pour les protéger. وغالبا بيبقى ممبران تكوينه شبه الممبران بلازميك اللي احنا خدناه الدوبل كوش بتاعت الفوسفوليبيد. طيب أول أورجانيت هو السير اللي بتتنقل عليه المنتجات الريتيكولوم أندوبلازميك، بنسميه سيستم دو ترانسبور انترن. لو بنفتكر مع بعض كنا قلنا إن النوكليال qui se trouve dans le noyau الملك بيصنع أهم مصنع، بيكون مصنع مهم اسمه ريبوزوم qui vont sortir du noyau à travers les pores nucléaires الفتحات et s'attacher au réticulum endoplasmique pour produire les protéines عشان يكونوا كورسار اسمها بروتين. وقلنا إن في شوية بروتين ريبوزوم بيطلعوا يعوموا في السيتوبلازم في السائل بتاع السلول اللي جوه السلول، وفي شوية ريبوزوم بتطلع ساتاش أو ريتيكولوم أندوبلازميك. يبقى quelle est la fonction du réticulum endoplasmique? C'est comme un système de transport interne. زي ما انتم شايفين زي السير بتمشي عليه الريبوزوم، تتلزق عليه الريبوزوم وتطلع البروتين وتبدأ تمشي تتنقل عليه لغاية لما توصل لآخر جزء فيه. طيب et comme on voit ici et ici, ce sont les mêmes dessins, mais une avec une 3D. Alors, البريزونس الريتيكولوم اندوبلازميك أول حاجة يبقى أورجانيت ممبراني موجودة فين؟ كل الأورجانيت في السيتوبلازم. البريزونس في توت les cellules animales et végétales. طيب الريتيكولوم اندوبلازميك ممكن يبقى لازق في النوايو زي ما انتم شايفين السيور دي لازقة في النوايو على طول، بنسميه lié à l'enveloppe nucléaire عشان يتلزق فيه ريبوزوم formé par le nucléole. وفي الحالة دي مادام هو عليه ريبوزوم لو بصينا عليه تحت الميكروسكوب هنحسه عليه نقط أو حبوب أو خشن، فبنسميه ريتيكولوم اندوبلازميك rugueux أو granuleux. فلو rugueux هنسميه RER، لو granuleux يعني محبب عليه حبوب هنسميه REG. R ريتيكولوم E اندوبلازميك. لو هنسميه rugueux يبقى RER، لو هنسميه granuleux هيبقى اسمه REG. طيب ممكن كمان الريتيكولوم اندوبلازميك ده هو كمان يبقى ليبر، يبقى عايم لوحده dans السيتوبلازم ومش عليه حبوب الريبوزوم، ففي الحالة دي هنسميه ريتيكولوم اندوبلازميك ليس وهنتكلم عليه. يبقى عندي نوعين، الريتيكولوم اللي لازق في النوايو ده وعليه حبوب محبب وخشن سميته RER أو REG الخشن. طب الليبر ده لو واحد بقى تاني في ريتيكولوم تاني هنشوفه في الدسام مش عليه ريبوزوم فبيبقى ناعم، فبنسميه ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. طيب الديسكريبسيون ريزو ممبراني دي تيوبول. الرول بتاعه هنبدأ نتكلم الريجو ليه رول والليس ليه رول تاني. فالريتيكولوم اندوبلازميك ريجو اللي هو RER أو جرانيولو هنسميه REG. ده الرول بتاعه إنه بيعمل جزء من أنواع soutenir pour la cellule alors il garde sa forme et taille mais c'est pas la fonction principale. الفونكسيون أو الرول principal c'est de transporter et modifier les protéines formées par les ribosomes. يبقى هو جاست سيستم لنقل، سيستم دي ترانسبور انترن، الريبوزوم يلزق فيه يكون بروتين والبروتين تبدأ يحصل عليها شوية تعديلات بسيطة وتتنقل لآخر الطريق بتاعه في آخر المطاف هنا، يبقى ترانسبورت موديفي البروتين. طيب ايه هو ريتيكولوم اندوبلازميك ريجو او جرانيولو؟ يعني ار ريجو او جي جرانيولو. ده هو ريتيكولوم اندوبلازميك عليه ريبوزوم ليه. ده بينتشر فين؟ بينتشر في الاماكن اللي محتاجه يتكون فيها بروتين كتير، ما هو اللي بيكون بروتين. طب ايه في جسمنا بيحتاج يكون بروتين كتير عشان يكون انزيم وهرمون؟ الهرمون ده بيفرز من حاجه اسمها الجلاند او الغدد، السيلول جلاندولير. اوكي، يبقى موجود في السيلول جلاندولير باسكو سو سون دي جلاند كي فابريك لي هرمون، والهرمون دي عبارة عن بروتين اللي بيصنعها الريبوزوم. طيب موجود فين تاني؟ موجود في الريفاتمون بتاع الاستوما. الاستوما بيبقى فيها انزيمات الهضم، لو تفتكروا خدنا البيبسين والتريبسين بيساعدوا في هضم الأكل، والأنزيم دي بروتين. ومين بيكون البروتين؟ الريبوزوم اللي لازق على الريتيكولوم اندوبلازميك. يبقى الريبوزوم والريتيكولوم اندوبلازميك موجودين كتير جدا في الخلايا بتاعة الغدد سيلول جلاندولار والخلايا بتاعة المعدة الاستوما. طيب أمال الريتيكولوم اندوبلازميك ده بيعمل إيه؟ ده مش عليه ريبوزوم عشان كده سميناه ليس ناعم REL.
ده ليه رول تاني في دو موليكول تاني غير البروتين، بيحول الجلوكوز وبيكون ليبيد. ياخد الجلوكوز يجمعهم مع بعض يحول موليكول كبيرة اسمها جليكوجين. سي vous rappelez c'était une molécule d'un sucre complexe polysacharide اللي بيتخزن في الكبد لو تفتكروا في الفوا دو لام الانيمال يفورم لليبيد الدهون. يبقى دول متخصصين مش بروتين، دول بتوع تكوين الجليكوجين اللي هو سكر كومبلكس والليبيد كمان. وكمان في ميزة حلوة جدا، ده مسؤول إن أي جسم سام دخل جسمنا، أي سم ماتير توكسيك ياخدها ويكسرها ويخليها أقل في السم بتاعها موان توكسيك. أوكي. طيب هو إيه اللي في جسمنا أصلا مشهور إنه بيعمل الوظيفة دي؟ الكبد هو اللي بيخزن الجليكوجين، هو اللي بيعمل الدهون، هو في نفس الوقت اللي بنسميه مصنع تكسير السموم في جسمنا. فيبقى donc il est répandu dans le foie. يبقى الفوا اللي هو الكبد جوه السيلول دي غرقانة ومليانة بالريتيكولوم اندوبلازميك ليس، لأن وظيفته إنه يكون السكريات الجليكوجين والليبيد وفي نفس الوقت يكسر السموم. عشان كده الكبد بيكسر السموم. ليه؟ لأنه جواه ريتيكولوم اندوبلازميك ليس كتير قوي جوه السيتوبلازم بتاع الخلايا بتاعته. الفوا الصغير ده اللي هو قد إيدينا مثلا حجمه ممكن يكون موجود فيه مليارات السيلول، وكل السيلول موجود فيها كتير جدا من ال REL. يبقى الريتيكولوم اندوبلازميك وظيفته سيستم دو ترانسبور انترن، يكون عليه ريبوزوم، يلزق فيه ريبوزوم يكون بروتين وينقلها. ده ريتيكولوم اندوبلازميك ريجو اللي هو RER أو REG. طب الليس ده بيكون الجليكوجين والليبيد ويكسر السموم. طيب تعالوا نشوف القصة دي عشان نفهمها أكتر. دلوقتي ادي نوعيو، هناخد السيكونس ازاي البروتين بينتج في الجسم. الاول حاجه نوعيو فيها نوكليال الملك، انتج الريبوزوم، خرج من الفتحات دي اللي اسمها بور نوكليير، لقى ريتيكولوم اندوبلازميك راح لازق فيه، فالحبوب دي اسمها ريبوزوم. لكن السيستم دي الحاجات الملولوه دي اسمها ريتيكولوم اندوبلازميك ار ريجو او جرانيولول هو الجي ار او ار جي. تبدأ البروتين دي تتكون. يجي بقى تاني أورجانيك اسمه appareil de Golgi. appareil de Golgi ce sont des réseaux أو ممبران aplatis mais rondes à l'extrémité، مفلطحين مفرودين بس عند الأطراف مدورين شوية. طيب appareil de Golgi ده أورجانيك مهمة جدا، اكتشفها العالم إيطالي اسمه جولجي، عشان كده سميناها appareil de Golgi أو كور de Golgi. بيعمل إيه الأستاذ ده؟ الأستاذ ده بيطلع فيسيكول اسمها فيسيكول دو ترانسبور، كور كأنها عربيات نقل. يروح عند الريتيكولوم اندوبلازميك البروتين بعد ما تم تكوينه هنا في آخر الطريق، يبعت الاباري دو جولجي فيسيكول دو ترانسبور تستلم البروتين اللي الريبوزوم أنتجه وتاخده عندها في المصنع الجديد. طيب جوه المصنع ده يحصل إيه؟ يحصل إن البروتين دي تبدأ تتكون، وليكن يتعمل منها أنظيم وهرمون وتبقى جاهزة. ويروح مطلع فيسيكول تانية اسمها فيسيكول دو سيكريسيون أو ليسوسوم، تاخد الأنظيم والهرمون دي وتروح مطلعها لبره السيلول زي ما انتوا شايفين. تبدأ الليسوسوم دي تمشي لغاية لما تلزق، ده آخر السيلول اللي هي الممبران بلازميك، وتلزق كده وتروح مطلعة المحتويات اللي جواها اللي هي أنظيم وهرمون تطلع عشان تتصدر للخارج. لو تفتكروا عملية خروج الكونتينيو اللي جوه الليسوسوم ده بره الخلية، يعني الخروج من الخلية، خروج اللي هي إكزيت أو إكزو، والسيتوز جاية سيتو احنا اتفقنا عن الخلية، يبقى خروج الحاجة بره الخلية بنسميها l'opération de l'exocytose. طيب يبقى l'appareil de Golgi il fait trois choses. Il envoie des vésicules de transport pour prendre les protéines fabriquées par le ribosome sur le réticulum endoplasmique ياخدها. بعد كده نمرو 2 يعمل موديفيكاسيون، يحول البروتين دي لأنزيم وهرمون. بعد كده يطلع عربيات تانية، دوائر تانية اسمها فيسيكول دو سيكريسيون أو ليسوسوم، تنقل الأنزيم والهرمون jusqu'à ce qu'elle sorte à l'extérieur de la cellule. طيب هي الفيسيكول دو سيكريسيون اللي اسمها ليسوسوم دي على فكرة أورجانيك تالت. الليسوسوم دي عبارة عن زي كاميون، زي شاحنات نقل، عربيات نقل بتنقل الأنزيم والهرمون. طيب الأنزيم والهرمون دول إيه أنواعهم؟ في أنزيم للهضم ديجستيف وهرمون، فبتنقلهم توديهم يطلعوا بره عشان يتنقلوا يروحوا للجلاند الغدد اللي بتفرز الهرمون، أو تروح الأنزيم دي للجهاز الهضمي عشان تطلع الأنزيم ديجستيف اللي بتهضم الأكل. وأحيانا الليسوسوم دي بتستخدم
جيش كسلاح، بتبقى عربيات نقل سلاح. الليسوسوم ده أحيانا ينقل جواه أنواع من الأنظيم ديجستيف، بدل ما يوديها للاستوماع أو الانتستانجرال عشان تهضم الأكل، يوديها للجلوبيل بلان دو سان، يوديها لكرات الدم البيضاء اللي هو الجيش بتاعنا. الجيش بتاعنا، العساكر بتاعتنا محتاجين سلاح اسمه الأنظيم ديجستيف. بدل ما الأنظيم دي تهضم الأكل اللي بناكله، أحيانا ممكن يخش جسمنا ميكروب، والميكروب ده عدو، فيبقى محتاجة جلوبيل بلان دو سون تتعرف عليه وتمسكه، بس محتاجة تدمره أو تدوبه. هتدوبه ازاي؟ هتطلب من الليسوسوم دي إنها تيجي تاخد الأنظيم ديجستيف، وتاخدها بدل ما توديها للمعدة تاخد جزء توديه للجلوبيل بلان دو سون، وتروح تطلع عليها على الجسم الغريب الميكروب اللي داخل ده، سواء بكتيريا بقى أو أي ميكروب، تمسكه تروح مطلع عليه الأنظيم ديجستيف ده كأنه مية النار، كأنه حاجة تهدمه وتحرقه وتدوبه، وتمسك الميكروب ده تروح مدوباه وتبهدله. يبقى الليسوسوم دي فيزيكول دو سكريسيون طالعة من الأباراي دو جولجي، بتنقل الأنزيم ديجستيف عادي وهرمون عادي خالص للجلاند وللأباراي ديجستيف عشان الديجستيون. بس ليها وظيفة تانية، إنها تاخد الأنزيم ديجستيف بارتي منها، تاخد منها بارتي وتروح نقلها للجلوبيل بلان دو سون بور أترابي إي ديجيري أو ديتروير الميكروب. أحيانا كمان الليسوزوم تطلع الأنزيم ديجستيف دي جوه السيلول على الأورجانيت أجي والسيلول أجي. في بعض الخلايا بتبقى اتدمرت أو عجزت، ضعيفة، وما بقتش تشتغل بطريقة مناسبة، فالجسم بيبقى محتاج يدمرها ويهضمها ويفتفتها ويتخلص منها عشان في سيلول جديدة هتطلع مكانها. فهو كمان بيتخلص من السيلول القديمة عن طريق إن الليسوسوم بيطلع الأنزيم ديجستيف تاكلها وتهضمها وتفتفتها. طب هو الليسوسوم ده جواه حاجة زي السم، جواه حاجة زي مية النار بتهضم وتفتفت الأورجانيت كلها. اشمعنى هو نفسه مش بيتهضم ومش بيتدمر؟ عشان هو بيبقى محتفظ بالأنزيم ديجستيف دي جوه كيس، جوه ممبران، هو ده اللي بيحميه. نفس فكرة السم بتاع التعبان. هو التعبان نفسه ليه مش بيتسمم؟ لأن السم بتاعه بيخرج لبره وبيبقى محطوط في حاجة اسمها حويصلة فيسيكول بتطلع لبره بس، لكن ما تخشش جوه جسمه. فالليسوسوم نفس الفكرة، il contient une membrane qui le protège des enzymes digestifs. Ok? Et bien pour une dernière fois, le nucléole qui se trouve dans le noyau va produire les ribosomes. Les ribosomes vont sortir sur le réticulum endoplasmique, s'attachent, فيبقى اسمه RER أو REG. Le ribosome commence à produire les protéines qui vont passer jusqu'à la fin du réticulum endoplasmique. Après ça, l'appareil de Golgi va envoyer des camions, des voitures appelées les vésicules de transport qui vont produire les protéines et le transmettre et le transporter jusqu'à ce qu'elle arrive à l'appareil de Golgi. Dans l'appareil de Golgi, les protéines fabriquées par le ribosome vont être transformées en enzymes et hormones et vont être prêtes à être transportées hors de la cellule. Donc, qui va les transporter à l'extérieur? L'appareil de Golgi va faire sortir les vésicules de sécrétion عربيات تانية ou les lysosomes qui vont prendre les enzymes et les hormones et les transporter et les faire sortir à l'extérieur par l'opération de l'exocytose. Alors, quelle est la fonction de lysosome? Il transporte les enzymes et l'hormone à l'extérieur de la cellule et aussi transporte quelques enzymes digestifs aux globules blancs du sang pour détruire les microbes et les cellules agies. Alors, احنا كده خدنا ايه في الأورجانيت ممبراني؟ خدنا أول حاجة ريتيكولوم أندوبلازميك بنوعينه، بس النوع اللي ليه علاقة بقصة البروتين هو الناشف أو الخشن اللي هو محبب ريجو أو جرانيولو. خدنا الليس اللي هو ملوش علاقة بالقصة دي كلها، بس بيعمل جليكوجين وليبيد وبيكسر السموم، موجود في الفوا. ده أول أورجانيت نون ممبراني، باردون ممبراني. تاني أورجانيت ممبراني كان الأباراي دو كولجي. تالت واحد كان الفيسيكول دو سيكريسيون اللي هما الليسوسوم. يبقى dans cette partie on a pris 3 أورجانيت. طيب هناخد بس أورجانيت تانية صغننة اللي هي نمرو 5 الفاكيال. دي موجودة في كل السيلول، بس في السيلول فيجيتال هي فاكيال واحدة كبيرة قوي واخدة نص أو معظم الصورة. لو بصينا تحت الميكروسكوب هنلاقي دايرة كبيرة أوي واخدة معظم الميكروسكوب، معظم السيلول، اسمها الفاكيول في السيلول فيجيتال في النباتات. في السيلول أنيمال هنلاقيهم كور صغيرة كتير، بتيت فاكيول بليزيور. يبقى هي اون سول جراند في السيلول فيجيتال، لكنها
petites vacuoles mais plusieurs. يا إما واحدة كبيرة خالص في السيلول فيجيتال يا إما صغيرين كتير في السيلول أنيمال. عبارة عن إيه structure بتاعتها والديسكريبسيون ce sont des bulles comme des ballons remplis de liquide. طب إيه الوظيفة بتاعتها؟ التخزين ستوكي أو emmagasiner ou bien emmagasiner les matières nutritives et l'eau ou bien emmagasiner les déchets de la cellule puis être rejetés à l'extérieur. طيب بتخزن فيها الأكل والمية بتاعت السيلول عشان لو احتاجتها تستدعيها أو بتخزن الفضلات اللي عايزة ترميها بره السيلول لغاية لما تطردها بره السيلول. يبقى دي رابع أورجانيت membrane, le vacuole. La fois prochaine, on va prendre la mitochondrie et le contraire, les plastes. Merci.